بابو راح جد يقلع. بزاف. يقلع. بالك بابو كيقلع يليق له رايس. خداش هكذا وحدك هكذا. ما كاين رئيس صاحب باندو. حنا الرايسنا اليوم، حنا نروحوا كاع، حنا رانا كاع bagage. عطونا جاي؟ سبقة لي اول مرة في ال grand سبيطار في ال fauteuil comme premier ministre. طلع ابعد بابا، هيا هيا بابا. عبد الله. با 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 با. يعطيهم الصحة، بارك الله. à l'aise، c'est bon. يعطيهم الصحة. راك bien. انا insisté لي على الله يبارك، يعني متاثر متاصل الى غاية النخاع كما يقولوا. بالتقاليد. لا لا، بارك الله فيك. هذا هو. بارك الله فيك. بصح هي وشنو في وقتنا دوكا البرد ما تعرفوش كيش داير. بوحده كيما هذه، وهي فيهم des qualités، فيهم des qualités. فيهم هذه تسوى حتى 12 مليون، كاينه 12 مليون. ها؟ قشابه واحدة. كيفاش؟ ايه. هذه تاعك هذه. تبدا من 5 ملايين حتى 12 مليون وحده. هذه مخدومة بالوبر تاع العقيقة تاع الجمال. الله يبارك، الله يبارك. والشعر يقول: واللبسه برنوس وبري لون شعل وعقيقة ومزين وخيط التيال. هذا هو الخيط تاع التيال وجريد ابيض. الله نعم. اللبسه. عبالك هو عطا الله دوكا عبالك الله يجعل الخير في هذا ال interview. نقول لكم علاه، parce que عطا الله شكون c'est un invité très intelligent، à la base poète هكذا لاميا. دوك هو ماش راح يراطي حتى occasion يرمي لنا وحده هكذا. Obligé. تسربي لنا ها هذه دوكا قعد غير شوية 30 secondes، قلت له قشابي يرمى لنا وحده ها. ايوه. دوكا نروح. ما كملتش قصيدة. ريح مع خويا، ريح مع خويا. عطا الله من التمثيل دورتها السياسة، عاودوني للتمثيل ولا عاودوني لنا للانتاجات التلفزيونية خير. انا كي كنت ممثل، يعني كي كنت ممثل. نعم. من بعد دخلت للبرلمان l'APN، نائب عن ولاية الجلفه. نعم. وانا في l'APN خدمت ممثل، درت ممثل مع عمارة الحاج الاخضر. انا جاب لي ربي هذه لا. لا. خدمت. لا راني غلط، مانيش غالطه، بالك انت تقدر تصحح لي. إيه؟ انت ادرى، يعني كما يقولوا مليح عجبتك هذه تاع ادرى. اباك انا خبيت ثلاثة وكنت اليوم نسر بهم، هذه ادرى غاية النخاع، عندي واحد جوج ولا ثلاثة. إيه. كي جيت انت اليوم نكملهم كاع باش نكمل 2014 كاع ان شاء الله. صح تبع خو. أنا انا خدمت ربي هذه ما شفتهاش من سبق، يعني حب يقول نائب. نائب و وممثل. même temps في التمثيل. خدمت في التمثيل وانا نائب. هاني قلت لك من سبق يعني وقعت. هاي وهي. لا لا، من مازال ما صارتش. ما صارتش يعني. ما صارتش. هذه واش حاب نقصد خويا، انت تعرف على كل حال ادرى مني. صح انت دوكا وش النائب تدير؟ عمره 5 سنين، لكن الفن هذا العمر مدى كامل. الحياة، مدى الحياة، مدى الحياة. انا دوك السؤال تاعي يقول الشيخ عطا الله voilà. واش اضاف للبرلمان، ولا البرلمان واش اضاف ولا البرلمان واش اضاف للشيخ عطا الله؟ لو المثل يقول الفنان كي كان حي شاتي تمره وكي يموت يعلقوا له عرجون. انا ناكل العرجون وانا فنان. انت حي. ما كان ناكل العرجون. ناكل العرجون. هذا هو. بصح نتايا في السنوات تاع les années 2000 هكا واقيلا 2001 2000 2000 2001 كنت خرجت واحد الاسطوانات. ايه. سيدي. السياسية وضرتني ياسر بزاف. سياسية. وضرتني ياسر بزاف. هذه هي. نجي. كيفاش ما لقيتك في البرنامج هذه ما فهمتهاش. وصلتني مشاكل كبيرة. دارت لك مشاكل. دارت لي مشاكل. لازم نجي لتما على دارت لي بالك. مشاكل لازم نجي، اسمح لي لازم نجي باش نسقسي. تفضل خويا. surtout على تفضل. انس خويا جاي انس، هذه لاول مرة انس يجي هذا ما كانش. لا طلع ما تجيش. عبالك موالف يدخل troisième partie، هذه الخطرة خلاص اول. يعني حتى الصور تتكلم وحدها، شوف الصورة. الله يبارك، الله صورة يبارك. الله يبارك. صح. الله يبارك. انا كي بدا يهضر انا والله غير تفكرت واحد العفسة في عندها واحد العامين ولا 3 سنين، هيفاء وهبي في ال MBC قالت لهم واحد ما خلانيش ندخل للجزائر، حوست حوست وقيل انت هو. انا هو اللي درت مساءله في l'APN. قول والله. وقلت لهم ما تدخلش هيفاء وهبي للجزائر، لانه الفنانين الجزائريين هم المفروض هم يعني هم اللي ندعموهم، واكثر من الفنانين اللي راهم يجونا من برا يدوا دراهم ويروحوا. هذه هذه. تاع الفنانين، بصح حنا ما نقدروش تانيك نعيشوا، انت d'accord معاه، ما نقدروش نعيشوا حنا في قوقعه وحدنا مع روحنا، لازم علينا نحتكوا. صح، نقول لك. بالك هيفا وهبي عندك الحق بالك. إيه؟ بصح يجيك السيد كاظم الساهر، يجيك جورج واسوف، يجيك كذا، كيفاش دير؟ لا، لا. تحتك بهم هاد الناس هادو عمالقة. لا لا، لا، الاقارب اولى بالمعروف. هاني معاك. ايه، وشفنا كيفاش عمارنا مات الله يرحمه. كيفاش يعني حاسبه جلالي جلالي تاع فرقة هم محتاجين خليفي احمد وغيرهم كانوا محتاجين باش ندعموهم ونساعدوهم اكثر من فنان. باش انا راني نحس من الجواب تاعو خويا انس انه البرلمان هو اللي اضاف، parce que الشيخ يهضر ويهضر رزين ويهضر شكون سياسي ويهضر هكذا، قال له لا او لا. من ذاك يزعف، من ذاك يزعف زعف خطره كي ما عطاولوش الفانك، صح ولا ماشي صح؟ ايه الفنك ما عطاوهليش، الفنك ذهبي، وقلت لهم الفنك نجيبو حي، انا حكمته بتقول حي. انا مربيه الفنك حي. صح حي صح. ما عطاوكش الفنك، انت جبت فنك تخلع فينا انت. قول فنك وين قلت لي نجيبو بيه بالعرجون، بيه بالعرجون. بصح انت كنت بيه بالعرجون، انت كنت تاكل ناكل، انت ناكل ناكل. واعر واعر. صح انت كنت حاب تجيب الفنك ولا ماذا بك تحصل على الفنك الذهبي اللي هي الجائزة الناس اللي ما على بالهاش؟ ايه انا ذاك خاطر راح الفنك بمواليه بمواليه راحوا كاع، مازال ما كان حتى مسابقة. فهذاك انت كنت حاب تجيبه في اطار ولا نقول لك مقابل واش الدور يعني، واش من الدور يعني؟ انا ذاك لا احنا كنا في عشرية سوداء وحنا قدمنا يعني للفن الكثير. صح. ولكن تلقى الناس هذا تستفيد من هذا الفنك الذهبي، فاضطررنا اضطرارا باش نروحوا لتوغورت وجبناه حي. ها يا سيدي والله اضطرارا اضطرارا والفنك اللي راه عندي مربيه هنايا راه ياكل ويشرب. هو يدور هو يدور هو يدور هو يدور راه يدور الحمد لله العظيم. Puisque رانا في الاجواء قريب المونديال ومن هنايا نتستيوه يا خويا، puisque هو spécialité يخيف الشعر الملحون، نعطيو له sujet ويجيب لنا لازم شعر ملحون عليه. مثلا الفريق الوطني يا سيدي، جبت قصيدة على الفريق الوطني 82، لازم هكذا اكبر. ايه 82 ماجر بلومي عصاد. وابكي يا عيني على رياضتنا، ابكي يا عيني على رياضتنا واللي كانت شائعة بين البلدان، نتفكر أبطال رفعوا رايتنا، النجمة وهلال داروا ليهم شان، كاس العالم ياك فيه احنا جنة وسبوعتنا صايلة فوق الميدان، كي تسأل خيخون راها تعرفنا، خيخون راها تعرفنا، وسقسي الشيلي زيد لا تنسى الألمان، معروف القراف، قراف هو صنعتنا، معروف القراف هو صنعتنا، تقنية عصاد مشهورة للآن، ثلاثي هجوم ياسر فرحنا، بلومي ماجر ومعهم زيدان. ها يا سيدي أنا حبيت الشيخ عطا الله قبل ما نتناوبوا على شعر واحد آخر. ايوه عندي واحد الأسئلة خاصين justement بالبرنامج تاع نوريل كذا سامحت. ايوه ماذا بي استفيد اليوم كيما راك معنا استفيد. هذاك انا حبيت ندير الاستجواب هذا، وانا باش ندير هذا الاستجواب الا نكون عندي l'équipe bon bien sûr. انا كنت وصيت l'équipe تاع la technique تاع la rédaction voilà باش يعطوني l'équipement، parce que على بالك ما تقدرش تحكي على البرلمان ما لازم كرافاطه، لازم. وانت ركز لي على الكرافاطه اللي اخترتها انا. Papier cadeau هذه وانا ركز لي، وانا ماذا بيا حبيت نشكر اللي خدمها، parce que ما نعرفش ندير كرافاطه بصح اللي خدمها سينما على كل حال. قلبها نديرها هكذا صح سيدي ما عليناش تبع، parce que على بالك انا لاحظت، باش راني غلط بالك، لاحظت يعني عندكم واحد، عندك لم يتبعي معايا، عندكم واحد الميول في la mode unique كي تشوفهم داخلين هذوك تاع البرلمان. إيه؟ Les parlementaires هذو كامل. إيه؟ البرمة واحد ليكو واحد ليكو يا واحد شوف ارماني سيروتي ما يدورش معاكم، ما كاينش كيفاش يقدر يقوم معاكم، كاش عندكم واحد ليكو يعني مش حنقول ما عليناش. السؤال الاول يقول كاين بعض النواب في بعض البلدان اللي يمشيوا للبرلمان اذا كانوا يمثلوا منطقة بلباسهم التقليدي الخاص بتلك المنطقة. انا نظن باللي وقت الممثل تاع توغورت ولا تاع تامنراست تلقاه يعني موالفين يشوفوه بالشاش. هل كان نفس الشيء بالنسبة لك؟ انت كنت تمشي بلباس ولا non كنت obligé لبس costume وكذا؟ لبست البرنوس ولبست القشابيه وال costume. لبست القشابيه في الشتاء محتاجين ليها. تسمى انت لبستهم للزوج؟ للزوج برنوس وقشابيه. هل انت اصغر نائب عرفه البرلمان ولا كاين الناس قبل؟ لا كاين اصغر نائب في المديه. في المديه؟ إيه؟ شحال كان في عمره؟ 25 عام. 25 عام الله يبارك. 2007 2012 25 ans. ايه. يا انس. هذا تسمى من la fac البرنامج. 2007 2012 هذه العهده السادسة. هذا 25 كيف من la fac البرنامج. هذا هو كان. واش هذا وقتها كمل القراية. هذا كان يمشي وقيل دا تشغيل شباب ما على باليش، ومن بعد جاي يدير في الحملة هكذا، الناس عطات له. صح، الناس عطاو له صحته. السؤال يقول ثالث، علاش حنا نسمعوا بلي اصحاب البرلمان يموتوا على الزردات؟ الزردات يعني العشاوي، الفطورات، يعني ما كاش ما تراطيوهمش انتم، ما تقول لي والو. صح. لا الزردات بالنسبة للوزارة. الوزارة ما ياكلوش. انا البرلمانيين نجملهم. ركز. ما تدناش الوزارة خويا. في جرة الوزارة كي يجونا الولايات هكذا. لا نتعرضوا البرلماني هذا بحكم انه راه في ولايته كذا يعرضوه عيال البلاد ويمشي للبلديات. كيفاش برلماني يروح لل restaurant لازم يروح c'est normal الاعيان البلاد ويروح يتحدث. وال double manteau remarquيت يكبر ال double manteau. هو يزيد. هو يزيد. remarquيت انا حتى كاين triple manteau. كاين نواب كيعودوا يمشوا ما نعرفوهم لا راهم جايين ولا رايحين. صح، النائب غير يطلع. ايه la majorité واش يديروا؟ يبيع طوموبيلته. ايوا ويخدم الطوموبيل اللي عطاوها له الدولة ولا الاعانة، كانت كاين اعانه. هكذا يعطوا له السلفه، يعطوا له السلفه. سلفه 100 مليون. درتها صارت لك ولا ما صارت لك؟ بلا l'intérêt، ما فيهاش l'intérêt. لا صارت لك، تبدلت طوموبيل بكل صراحة يتسمى. بكل شفافية. السلفه اللي عطاوها لي شريت بها سيارة. الله يبارك. سيارة donc تا بدلت السيارة كي طلعت النائب. لا كانت عندي سيارة يعني منفعيه. تقول la marque ماشي مشكل. معليش انا بالنسبة la marque. لا انا تقدر تقول خويا la marque ما عنديش مشكل. كانت عندي كونغو. كونغو مليحة كونغو. quatre quatre. quatre quatre. الله يبارك. هذه هي. يا ربي يا ربي. يdéclarer بصح. اسمع انت ال vote تاع gaucher ولا droitier؟ خاطش دير voter وترفد ب la gauche ولا ب la droite؟ لا انا شوف شعار. انا عمري لا رفدت يدي. صح. انا كنت ناقش. ناقش وعندي مداخلات، راه عندي في الموقع، راه عندي موقع في الانترنت وليس الفيسبوك هذا. انا شاري 3 قطارات في جوجل. 3 قطارات في جوجل. ايه serveur www.chekh6 atalla@com com ماشي com. سامحني نديرها en français باش نقدر je suis. جيب ستيلو خويا. والله دير موقع الرسمي. بلا عقل بلا عقل، عاودها بلا عقل خويا بلا عقل. اباك راهم يشوفوا فينا ملايين الناس تبع خويا. باش نكتبوها www صحيت راحت point شيخ CHEIKH KH tiret 6 tiret 6 عطله عطله T وحده T وحده. هاي اسمع انا شفتك درت deux T ماشي deux T un T شفتك انا شفتك. ايوه عطله عطله لا deux L deux L. الله deux L H point com point com. يرحم بابا والله serveur راني خاسر 120 مليون على جال الموقع تاعك. خا اطلقني عليه. اسمح لي انا بصح كي قلت لي 120 مليون وقلت لي طونوبيل بدلتها، انا كاين واحد الحاجة موقع ب 120 مليون يهضر معايا. وين قاعد وين يهضر معايا؟ كاين حاجة خدمت لي ça fait des années وانا ما حصليش شرف يعني باش تما قعدت انا مع نائب discutيت معاه زعما discussion sympathique هكذا معاه parce que même انت ما شاء الله très sympathique ربي يحفظك. وسبقني يقول لي يعطيك الصحة. الله يحفظك ان شاء الله يعطيك الصحة. النائب شكون يvoter عليه؟ شكون بارك الله فيك. الشعب راك معايا؟ راني معاك. راك معايا؟ الشعب هو اللي طلع النائب. ايه صحيت. حبيت نسقسيك انا كي الشعب هو يطلع النائب، النائب جاي من الشعب تسمى كيما احنا يقضي يشري كيما احنا يحوس يروح الجبل يروح البحر هذا هو يعوم. ايه وعلاكو غالقين على روحكم في Club des Pins تدخلوا غير نتوما. لا لا فهمت كيفاش انا votيت عليك انت طلعت غلقت على روحك درت الباش تدخل تعوم وحدك. ما فهمت. انا درت موقع ب 120 مليون، درت ثلاث مكاتب. احكي لي على Club des Pins، خلينا من ثلاث مكاتب مداومه للشعب، ثلاث مكاتب. كل مكتب عنده داير خدام وخلص فيه، وانا ن déplacer ونروح ونلتقي بالشعب. و Club des Club des Pins. إيه، ما رحتش ليه انا قاعد. آه والله. ما رحتش انا سفير من بعد. بصح بيناتنا سفير logique تاعو voter عليه الشعب وغير يطلع يغلق على روحه. هو عنده نظريه. هذاك الله يسهل عليه، انا كنت من كتلة تاع الاحرار، كل واحد وكيفاش. صحيت. انت درت لهم نظرية directe. الله يسهل عليهم. وانا ثاني ما وعدت الشعب، انا قلت لهم الشعب راني رايح، هو اللي انا قلت لهم عايشين خسارة ومترشحين زكاره وقاصدين الشكاره. والشعب قال لك هذا ما كذبش علينا، هذا هو قال لك راني رايح. يا في هذه صح. هذا فنان. زهيتكم 10 سنين، زهوني 5 سنين. آيا la logique تسمى قتلهم، ولكن تسمى تقتل الشعب. ولكن كي رحت الناس اللي وعدتهم، الناس اللي وعدوهم قالوا لهم نجيبوا لكم ونديروا لكم مطارات وكذا، ما شفناهمش كاع. امي عطى دار مداخلات، وراه عندي في الموقع مداخلات، وكنت المداخلات نتاعي شوية قاسية. وجبنا سبيطارات لولاية الجلفه، كاين hôpital 120 lits او في الادريسيه، كاين سبيطار 60 سرير هاو في دار الشيوخ، كاين سبيطار 60 سرير هاو في بيرين، وكاين سبيطار 240 هاهو في ولاية الجلفه. واليوم عرض كما حبيت تقول نتايا t'as été clair net et honnête dès le début، من الاول قال يا جماعة هذا هو. خويا انس، انا اسمح لي ناكل عندي la feuille de route تقول بلي دوكا حان الموعد تاع la capsule تاعك في ميزك، ناجلوها ولا نخلوها كيما يحب خويا، راك امبراطور. نسقسيه question. تفضل. question تاع نخرج على البرلمان، معليش. معليش. حبيت نسقسيك انا على puisque انت spécialité تاعك الشعر الملحون. ايوا. كاينه موجه جديدة دوكا اي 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 اي، وكاين واحد الشعر هكذا، كاين واحد الشاعر يقول على جالك يا فاطمة مقابل نقعد مقابل الباطمه. كيفاش هذه الاغنية العصرية؟ هذا يقول مقابل الباطمه ويبكي على فاطمة. وانا نقول هذا رخص، بياتنا ما قابلوش الباطمات. صح. كانوا يجيبوها بارود. بم كانوا يجيبوها بارود. هذه انا شفنا يجيبوها بارود بياتنا. هذا بكي بم. كانوا كان شي واحد يدينا لك الحرمة ديالك كيف؟ imagine واحد يدينا لك عباس. لا لا normal. عباس انا والله من البارود ياكلوا، والله الرش والبارود ياكلوا، ونردها قرب، والله نردها قرب. احمد تلحقني اسمع الملك.